Salam alaikum wa rahmatullah, bonjour à toutes et à tous, Inch'Allah تكونوا بخير. Donc في la vidéo هذه nous allons résoudre l'exercice 16 concernant les statistiques اللي هو le deuxième pour la variable à deux dimensions. عندنا nous considérons 10 salariés qui sont observés à l'aide de deux variables, اللي هو le nombre de salaires اللي هو le salaire et le nombre d'enfants. les 10 salariés اللي هنا قد يسلكوا لهنا عدد الأولاد تاعهم. Les informations sont données dans le tableau suivant. Déterminer le tableau de contingence X اللي هو تاع les enfants, Y اللي هو le salaire. Former des classes de 2 pour X et de 1,5 pour Y. Bon مش راح نخدمو directement بلي فالور هادو, قالنا ردوهم لي على sous forme de classe. بدلنا le pas de chaque pour chaque variable. Calculer les fréquences هادو. Bon, je vais le tableau de contingence, déterminer les effectifs marginaux et tracer le nuage de points, déterminer le tableau statistique des séries marginales X et Y, calculer la covariance X, Y et bien sûr les variables X, Y sont-elles indépendantes ou non. Donc, nous allons bien sûr avec la détermination des différentes classes. Le nombre d'enfants ou la variable X, le cas X, c'est-à-dire le nombre de classes هو اللي هنا مدلي لو با, معناه نولي نحوس على combien de classes كاين, هو l'étendue على لو ا تاعنا اللي هو هذا l'étendue تاع لا سيري ستاتيستيك, وهذه لامبليتود دي كلاس ها مدهم لي. معناها x max moins x min sur ax. x max لهنا اكبر قيمه هي 6 واصغر قيمه هي 1, نقسموها على زوج على لو با ولا على لامبليتود نلقاو 2,5 بالتقريب 3. معناها لا فاريابل ستاتيستيك تاع لي زونفون اللي هي x نديروها سولون 3 كلاس اللي هما نبداو بلو 1 نزيدو لو 2 باسكو هذا هو لو با يولي 3, بعد 3 5 5 7 صح. نروحو لا دوزيام كلاس تاع لا فاريابل ستاتيستيك y. عندنا لو كا y qui est toujours égal à l'étendue divisé par AY. bien sûr نورمال لهنا نقولو EY ولا هنا نقولو EX, معناها تاع لا فاريابل X et de la variable Y. Y max moins Y min sur AY. alors رايحة تجيني 4,2 معناها بالتقريب 5 كلاس. اللي كلاس تاعنا هما 3, نزيدو لها 1,5 معناها 4,5 6, نزيدو اشاك فوا 1,5. لقينا لي كلاس تاع الاكس, لقينا لي كلاس تاع الايكغيك, نروحو نديرو لو طابلو دو كونتينجونس راح يجينا من لا فورم. دونك كيف عندي لهنا لا فاريابل اكس فيها 3 كلاس, لا فاريابل ايكغيك فيها 5 كلاس. بيان سور لهنا اني نسيت ما كتبتش برك لا بارتي وين نحطو تسمى قدام كل كلاس نحطو مليحه, تسمى دو بريفيرونس نحطو لو سونتر دو شاك كلاس باسكو بيه اللي راح نديرو الحسابات كامل ماشي بلا كلاس. اي دونك كيف لهنا واش نديرو باه نلقاو لا فالور 2. معناها نبوزيو لا كيسيون قداه واحد يسلك من 3 ل 4.5 مفتوح, 4.5 مفتوح, وعنده من 1 ل 3 ولاد. دونك كي نجيو نشوفو عندي لا فاريابل تاع الايكغيك من 3 ل 4.5 معناها فيها لا كاز هادي ولا كاز هادي. عندي لي دو كاز هادو, اسكو لو نومبر دونفون تاعهم راه محصور بين 1 و 3. وي راه محصور بين 1 و 3, هادي عندها 2 وهادي عندها 1, معناها لاكاز هادي قدام فيها 1 لو سالاري الاول, معناها العبد الاول ولا الاب الاول, وهذا الاب الثاني. دونك نروحو لا دوزيام قداه واحد يسلك بين 4.5 و 6 وعنده الاولاد من 1 ل 3, معناها نروح لهنا من 4.5 ل 6, معناها عندي لاكاز هادي, عندي لاكاز هادي, عندي لاكاز هادي, من 4.5 ل 6 لي 3 كاز. مي بصح واش نرماركي بلي الاولاد تاعهم كامل راهم 3 5 3, دونك ما ينتميوش للمجال هذا, الور نحط 0 باسكو لهنا نتولهو راهو المجال مفتوح. نزيد لهنا قداه واحد اللي يسلك من 6 ل 7.5, معناها كاين لاكاز هادي ولاكاز هادي 6 و 7.5 المجال, وعنده ولاد محصورين بين 1 و 3, معناها عدد لو نومبر دونفون اونتر 1 و 3 بيان سور راهو اوفير, معناها يا واحد يا زوج. معناها كاين هذا برك, هذا عنده 2 زونفون دونك يدخل في المجال هذا, معناها كاينه اون سول بيرسون هي واحد. نزيدو نبوزيو لا كيسيون قداه واحد عنده يسلك من 7.5 ل 9 وعنده الولاد من 1 ل 3, دونك من 7.5 ل 9 معناها كاين تاع لاكاز هادي ولاكاز هادي من 7.5 ل 9, وعنده ولاد من 1 ل 3, هذا عنده 6 ولاد دونك خاطي, هذا عنده 2 ولاد. الور كاين واحد برك اللي عنده والطفل واحد, كاين واحد برك اللي عنده اللي يسلك من 7.5 ل 9 وعنده الولاد اونتر 1 و 3. كيف نبوزيو لا كيسيون قداه واحد يسلك من 9 ل 12.5 وعنده الولاد من 1 ل 3,
عندي غير لاكاز الاخرى اللي تنتمي ل 19.5 مي لو نومبر دونفون راهو 5. كيف نوليو نديرو لا ميم، تسمى نعاودو نبوزيو لي ميم كيسيون من 3 ل 4.5 بالنسبه للولاد 3 5، ل 4 4.5 ل 6 بالنسبه للولاد 3 5، كيف بالنسبه لا تروازيام لا دوزيام لين اي لا تروازيام لين. دونك عمرنا لو طابلو دو كونتينجونس وحسبنا قال لك بون لهنا نكالكولي ديريكتومون تاع لا تروازيام كيسيون. بون نروحو الساعه لهنا لو كالكول تاع اف 2 4 اف 1 3 اف 3 1 اي اف 4 3. بون لهنا نسيت ما خبيتهمش هادو. بون عندنا لو طابلو دو كونتينجونس. الور calcul des fréquences. La fréquence F24 واش معناها؟ la ligne 2 la quatrième colonne, la ligne 2 هاي la deuxième ligne, la quatrième colonne 1 2 3 4 هاي لا فالور تاعها 0 يا اخي. دونك واش تساوي لي؟ بيسك لهنا انا واش عندي؟ راني قاعد نخدم بليفيكتيف، معناها تساوي لي لو 1 24 معناها لو 1 2 4 deuxième ligne quatrième colonne deuxième ligne quatrième colonne divisé par le nombre total des effectifs اللي هو 10 معناها de 0 sur 10 égale à 0. Le 1 3 معناها la première ligne la troisième colonne la première ligne la troisième colonne هو le 1 معناها 1 13 sur 1 اللي هو 1 sur 10 ويساوي 0 1 معناها l'effectif تاع القيمة هذه هو 0 1. كيف le 1 31 c'est-à-dire la troisième ligne la première colonne لهنا donc le 0 0 sur 10 c'est 0 et le F35 معناها la troisième ligne la cinquième colonne c'est 1 sur 10. لهنا برك هذه الابليكاسيون باه نعرفو نحوسو على الفريكونس باينه في لو طابلو. هذا بالنسبه لي فريكونس. ومن بعد واش قلنا ديتيرميني لي زيفيكتيف مارجينو اي تراسي لو نواج دو بوين. دونك لي زيفيكتيف مارجينو ها لي زيفيكتيف لي فريكونس مارجينو. عندنا لهنا ليفيكتيف سويفون اكس معناها راح نجمعوا لي فالور تاع لا بروميير لين يمدوا لي 4 قسمه 10 هي اف 1 هذه اف 1 بوين. دونك هذه قداه هي اف 2 بوين هي لا سوم تاع هادو كامل كي نقسموها على 10 تمد لي القيمه تاع لا فريكونس اف 2 بوين. وكيف بالنسبه ل 4 نروحوا لهنا بالنسبه لي كولون نجمعوا لي كولون لي ديفيرونت كولون نلقاو ليفيكتيف مارجينال سويفون ايغريك هادو تاع الايغريك نهزو كل قيمه ونقسموها على 10 نلقاو لا فريكونس مارجينال سويفون ايغريك. بيان سور لا سوم تاع لي فريكونس راح تساوي لي 1 ولا سوم تاع لي زيفيكتيف هي لو نومبر توتال دي زيفيكتيف اللي هو 10 وكي نجمعوا لي فالور هادو كامل هما تاني 10 صح. بور لو تراسي تاع لو نواج دو بوين بون لهنا نوليو نخدمو بلي سونتر دي كلاس. دونك عندي لو سونتر دو لا كلاس هادي هو 1,3 باردون هو 1,5 باردون هو 2 لو سونتر دو لا كلاس هادي هو لو 2. دونك نوليو باردون رانا في لو نواج دو بوين. دونك لهنا لو نواج دو بوين نروحو للطابلو الاول اللي مدهو لنا ونتراسيو ديريكتومون كل نقطه بالقيمه تاعها تسمى كل اكس عندها الايكغيك تاعها راح يجينا لو نواج دو بوين بالشكل هذا. اني جات في بالي فكره واحده اخرى مش تاع لو نواج دو بوين عليها خلط. دونك لهنا لو نواج دو بوين معناها لو طابلو تاع ليكزارسيس اللي مدهو لنا كل اكس عندها الايكغيك نرسموها عادي. لهنا عندي محور الفواصل تاع لي زيكس محور التراتيب تاع لي زيكراك نعيدو النقاط عادي. هذا هو لو نواج دو بوين تاعنا بالنسبه لا كاتريام. وبعد واش قال لك ديتيرميني لو طابلو ستاتيستيك دي سيري مارجينال اكس اي ايكغيك معناها نوليو نحطو لي اكس لو طابلو مارجينال تاع الان افيكتيف تاعها لي فريكونس لا فريكونس تاع لا مارجينال سويفون اكس ولا هنا لو اكس اي صغير لو اكس صغير هذا il représente لو سونتر دي كلاس هذا. يعني حب الدم سميتو اكس صغير برك باه يبقى توجور في لي فاريابل اكس اي و ايكغيك اي. دونك هادو هما لي سونتر دو شاك كلاس. هذا هو لو طابلو دو لا سيري مارجينال سويفون اكس وهذا لو طابلو دو لا سيري مارجينال سويفون ايكغيك. معناها نوليو نحيو لي بارتي هادو اللي ما يهموناش نهزو غير لي كوتي البارتي تاع المارجينال برك اللي راهم هنا هادو وهادو انا حطيناهم وحدهم. ومن بعد واش قال لك calculer la covariance. Donc pour le calcul de la covariance bon toujours عندنا le tableau statistique le tableau de contingence. نعرفوا la loi de la covariance هي 1 sur n la double somme n i j x i y j moins x bar moins fois y bar. alors نوليو نحسبو tout d'abord les deux moyennes x bar et y bar. ما نساوش باللي رانا نخدمو
في لي سونتر دي كلاس. علاه؟ باسكو لهنا راني قلت لكم بلي لو اكس اي صغيره هي سونتر دي كلاس اكس، باسكو لهنا رانا نخدمو على فاريابل ستاتيستيك غران اكس ولا هنا غران ايكغيك، دونك سميت لي سونتر اكس اي اي ايكغيك جي. نابليكيو لي لوا لي ديفيرونت لوا، معناها راح نلقاو لا موين الاولى 4 الى دوزيام موين راح نلقاوها 6.3. نروحو دركا نعاودو في لا كوفاريونس. دونك لا كوفاريونس واش قلنا هي 2 فوا لو سونتر دو لا كلاس هادي فوا لو سونتر دو لا كلاس هادي بلس 0 فوا لو سونتر دو لا كلاس هادي فوا لو سونتر دو لا كلاس هادي بلس 1 فوا لو سونتر دو لا كلاس هادي فوا لو سونتر دو لا كلاس هادي بلس 1 فوا لو سونتر دو لا هادي دو لا كلاس هادي فوا لو سونتر دو لا كلاس هادي، ونكملو هكا تاع كل قيم ونجمعوهم كاع مع بعضهم. بون حنايا بيان سور لي زيرو مانيش راح نخدمو بيهم سينو نقعدو هنا. الور نهزو ديريكتومون القيم اللي كاينين. عندي لو 2 في السونتر هذا في السونتر هذا زايد 1 في السونتر هذا في السونتر هذا زايد 1 في السونتر هذا في السونتر هذا 2 فوا بلوس اشاك فوا نجمعو باسكو راهي لا دوبل سوم بلوس 2 فوا السونتر هذا فوا السونتر هذا بلوس لو 1 فوا السونتر هذا في السونتر هذا 1 فوا السونتر هذا السونتر هذا ايتترا موا لا موين اكس بار y بار. راح نلقاو بلي لا كوفاريونس est égal à 1,5 ولكن شفيتو على الكور قلنا بلي كي تعود موجبه معناها les deux variables varient dans le même sens، معناها كي يعودوا متزايده الاي الاكس الثانيه راهي متزايده ولكن متناقصه الاخرى راهي ثاني متناقصه. قلنا لهنا لا سيزيام قلنا لا variable x et y sont-elles indépendantes ou non. Puisque la covariance est supérieure à 0, alors on déduit que les variables x et y ne sont pas indépendantes et elles varient dans le même sens. معناها ما يتعلقوش donc ne sont pas indépendantes et elles varient dans le même sens. هذه pour la cas بالك هذه هي لا بارتي اللي قلت لكم عليها في لو كور، اللي قلت لكم كاينه واحد الحاجه نسيتها تاع الكوفاريونس. نورمالمون هذه هي، هذا وين تفكرتها، تاع كي يعود الكوفاريونس ثاني موجب نقولوا بلي لي دو كلاس ماهمش انديبوندون على هذه برك. دونك ها اون تيرمين افيك سيت كيسيون. جيسبر كو ليكزارسيس ثاني هذا راهو بان لي فاسيل ابليكاسيون برك ثاني بريسك على لو طابلو لهنا دون لو كا وين رانا خدمنا بدي كلاس وحسبنا لا كوفاريونس وهضرنا على لانديبوند اسكو لي دو سيري لي دو فاريابل سون indépendantes ou non. Si vous avez des questions, n'hésitez pas et bonne continuation. Salam.